المعرض والشرفة خويا، منا تدخل المعرض والشرفة، مصلى الرجال منا. شوف منا هذا خوتي، لازم تحجزوا خوتي هنايا وتروح يطلعوا خوتي للفوقه المعرض تاع المعرض والشرفة. الله يبارك، ما شاء الله. وهنايا شوف مصلى، الله يبارك، شوف مصلى قد منه، الله يبارك. المهم نروحوا للطابق التحتاني ونكمل لكم التصوير. صلوا عليه. الو، متحف برج الساعة. شو نسقسوا اخونا؟ السلام عليكم. هلا. اخي. هلا. باش من هنا، تفضل يا غالي. حبيبي، لا. حياك الله. نحجزوا هون؟ اي، من هنا. ولا بال application؟ لا لا، من هنا على طول. من هنا. على طول. شكرا، الله يحفظك حبيبي، السلام عليكم. ثم منا تحجزوا خاوتي، ثم ما بقاش application، تدخل منا direct تحجز، تخلص ويطلعوك الفوق ان شاء الله. هذه بصح ما عرفناش شحال الساعه، شحال واسمو السعر. نروح نسقسي نقولوا شحال السعر ونجي. صلوا عليه خوتي. كيما صورنا لكم المعرض تاع الشرفة تاع الابراج الساعه. اباكم شحال منا، اباكم شحال 100، صبروا نشوفوا. قال لي 150 200، 150 200. اقول فاهمين خاوتي؟ سما تجي توصل لهنايا، هاوليك متحف برج الساعه، هاو مكتوب ليه. توصل تدخل تخلص يطلعك الفوق ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا قدرنا ربي ان شاء الله نطلع ان شاء الله، واذا طلعنا نصور لكم، ندير فيديوهات. يلا صلوا على رسول الله. السلام عليكم خوتي. واحنا نمشوا في ابراج الساعة خوتي، لقيت الحبيب خويا العزيز. الله يسعدك. ربي يحفظك. سالته على المصاحف خوتي، هاو يعطيكم معلومة زينة خوتي. طبعا احنا هنا بشكل عام نبيع المصحف، حلو. اذا تبغي مثلا تهديه للمعتمرين او تهديه داخل الحرم، نسخه الملك فهد هي الوحيدة اللي تكون داخل الحرم، وفيها الختم هذا، وفيها كمان عشان يكونوا حذرين داخل الحرم ما ياخذوا اي نسخه، ياخذوا النسخة الاصل اللي عليها ايضا الختم المائي. اي، ما شاء هذا الله. توثيق مائي طبعا من ادارة مصاحف الحرم، وهذه مختوم في المدينة. لانه باش يكونوا كلهم واحد. الله عليك، عشان ما يكون في تحريف او بعيد. ثم كاين في هذا وفي هذا. والكبير ايضا نفس الطريقة. صح، اقول لهم نفس كل شيء. السعر هذا. هذا 40. صح. وهذا وهذا 55. زيدوا لهم الطريقة هذيك الثانية. اي، موجود. الله هذا يخليك. الختم. ختم. وهذا ايضا اذا حاب تاخذ على النور تلاقي ايش؟ ختم اللي موجود على ما شاء الله. بارك الله. ربي يبارك خاوتي. في عمرك. تفضل. ايضا العربية 280، الكرسي 30. 280. ايوه، الكرسي 30. والكرسي 30. والله يتقبل منا ومنك. وان شاء الله ربي يتقبل خوتي. اللي راه حاب يدير حاجة هذه خوتي، الدال الخير كفاعله. الخيري كفاعله خوتي. تجي انت تشري مصاحف تخليهم هنايا، اللي يقرا حرف تنوي على باباك ولا تنوي على امك ولا تنوي على نفسك، وان شاء الله يضاعف الله لمن يشاء. الله خير. بارك الله فيك اخي العزيز. بارك الله. الله يحفظك. قولي اسمك ومنينك. انا من اليمن، اسمي طالب. اليمن. الله يحفظك. السعيد. الله يسعدك. الله يحفظك. يسعد قلبك. الرجالة. جزاك الله خير. الرجالة. الحمد لله. اخي. الله يحفظك. نلتقي في خير ان شاء الله. بإذن الله على بارك خير. الله فيك، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. صلى الله عليه وسلم. خوتي درنا شوية، اي انا خارجين. شريك لك لبيك، ان الحمد والنعمة لك والملك، شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك لبيك، ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. دعونا معكم. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله يبارك، ما شاء الله. لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله يبارك خاوتي. المهم خرجنا من الله مع أبراج الساعة داخل خاوتي. تعرفوا شنو؟ كيما صورت لكم خاوتي ال vlog، لازم تحب تاكل، كاين العاب، كاين تشري عود، تشري العسل اليمني اللي وريته لكم. الله يبارك، ما شاء الله. منطقة أجياد هذه خاوتي من أحسن المناطق هنا. l'hôtel هذا خاوتي suite، كان هذاك اللي صورناه قبيلة، suite تاع زوج شنابر 180 مليون في النهار. بصح وشنو في يوم تاع نقولوا الحاج ولا تاع الاخر، سما هنا غير موالين الدراهم اللي يجوا. ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال، يرزقنا المال الطيب الحلال المبارك الكثير. نروحوا خوتي للبوابه رقم 84، يعطونا هديه مجانيه. اقعدوا معنا وصلوا على رسول. الزبير ভিডিও কলটা রিসিভ করো। هاوليك هاو يبيع مصاحف ما شاء الله. شحال المصحف حبيبي؟ تفضل اخويا، الواحد ب20 والستة ب100. الله يحفظك، شكرا. واحد ب 20 و6 ب 100. هما الداخل هذو، لكن المصاحف هذو اللي الاخر ما تقدرش تشريهم وتحطهم لداخل، ممنوع. باش تشري وقف لله لازم تلقى واحد كيما وريت لكم قبيله، هذاك الطابع وهذيك واحد الورقه هكذاك كي ديرها في الضوء ويتبان لك شو القران وتشري وتكون وقف لله. ومع خوتي ومع سما باش ما نغلطوكمش، العربه هيك 280، لكن العربه انا شفتها ب 250 عند الصيدلي، والكرسي هنا 30، عند الصيدلي 25. ماذا سمى اشروا على الصيدلي احسن، لانه هنا يا خوتي راه في ابراج الصفوه، معناتها سما اكو تعرفوا. يلا صلوا على رسول الله ونروحوا ل 84. هذو 89، 90 ومن 88، احنا نروحوا 84. صلوا عليه.